اللي ما يحبوش les papas في رمضان راكم راطين وبزاف. Bon، باش نديرو la recette les papas نحتاجو نص كاس تاع حليب دافي، مغرفه سكر ومغرفه خميره تاع الخبز ونخليهم يتفاعلوا. Dans un récipient نجيبو كاس ونص فرينه نغربلوها ونزيدو عليها زوج حبات بيض، ونحتاجو مغرفه كبيرة vanille، ونحتاجو مبشور الليمون مع مبشور البرتقال، كتاري كتاري على قد ما تقدري، ونزيدو لهم نص مغرفه تاع la levure chimique، ونزيدو لهم نص مغرفه تاع الملح، ونزيدو لهم ربع مغارف كبار تاع الزيت. هنايا الماء هذاك بعد ما طلعت لنا الخميره والسكر في الماء هذاك، بعد كي شغل تفاعلوا مع بعضها، نزيدوهم في الفرينة ونطمو كلش ونغطيوها bien sûr لازم، ونحطوها تطلع deux fois وحنا نكسروا لها في الخميره تاعها. ومن بعد نجيبو les moules تاعنا. انا خيرت les moules هذو تاع السيليكون تاع الورده، ما نعرفش جاني حالي على الورد هذو الايامات. L'essentiel ان شاء الله ربي يجعل ايامكم كلها وردية ان شاء الله. نجيبو les moules ندهنوهم بالزيت مليح، ومن بعد نفرغوا هذاك الخليط. انا الخليط هذا داير لي زوج في هذو les moules. فرغوهم ونزيدو نخليهم يتنفخوا يا مدام، ومن بعد نلوحوهم في ال four يطيبوا. من جهة واحدة اخرى نخدموا ال sirop تاعنا اللي فيه زوج كيسان ماء وكاس سكر وزوج ترونشات تاع القارص. هنا بعد ما طابوا جو يهبلوا ما شاء الله. هنايا بعد ما نخدموا ال sirop تاعنا وهما حاميين هكذاك directement نحطهم في ال sirop. ال sirop يكون شوية بارد ماشي حامي fort، ماشي حتى تتبزبز وتولي ما تقدروش تهزوها. Voilà، انا كنت رافقتها déjà من قبل مع طاجين الحلو، وهنايا رافقتها درت لها شوية la crème chantilly، طلعتها بالحليب ودرتها من فوقها، جات بنه vraiment ماهيش normale بنتها، بصح انا je préfère مع الطاجين الحلو جات بنينه خير. Voilà، هنا نكونوا لحقنا نهاية هذا la vidéo، نتمنى ان الوصفة تكون نالت اعجابكم. صحة فطوركم ونتلاقاو في الفيديو الجاي.